اهلا بيكم في طاروت الامبراطور. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. الفيديو ده هيكون التوقعات العاطفية لبرج الجوزاء، طاقة مفتوحة. قبل ما نبدأ الفيديو ادخلوا على التعليقات واكتبوا يا رب بنية الفرج، وخدوا من الفيديو اللي ينطبق على حياتكم وسيبوا الباقي. برج الجوزاء، انا شايف ان في حد كتير بيحبكم، وفي حد ممكن يكون عايز يرتبط بيكم او عايز يعترف بحبه ليكم، سواء كانت اعتراف بالحب لو كانت علاقة كراش، ولو كانت علاقة حب الشخص ده عايز يتقدم ليكم، او حتى اتنين مرتبطين او حتى متجوزين، وزي ما يكون في فرصة جديدة محتاجة ان هي تتولد في العلاقة دي. وفي شخص هنا زي ما يكون جواه مشاعر حب غير عادية ليكم، بس مش بيبينها ليكم. الشخص ده ممكن يكون بيتمتع بروحانيات عالية جدا، بس زي ما يكون مش بيحب ان هو يظهر مواهبه. بس ده شخص كتير بيتميز بالحكمة او بالعقلانية او بالتقل. في حاجات كتير بسبب تقل الشخص ده وبتصرفاته انتوا بتتسألوا عنها. يعني هل الشخص ده بيحبكم ولا لأ؟ او هل هو شريكم؟ او هل هو بيفكر فيكم؟ ولا هل هو بيبادلكم نفس الحب والإحساس؟ الشخص ده بيموت فيكم وبيحبكم أكتر مما تتخيلوا. وممكن تكون تصرفات الشخص ده أذت قلوبكم، أو ممكن تكون تعبتكم. وغالبا كتير منكم ما كانش طالب من الشخص ده غير بس حبه أو اهتمامه. بس يمكن انتوا جيتوا في وقت غلط، او في وقت كان الشخص ده عنده كتير مسؤوليات او كتير حاجات محتاج ان هو يهتم بيها. انا شايف ان انتوا شبه بعض، وممكن يكون في تواصل ما بينكم، سواء كان تخاطر بطريقة غير مباشرة، او انتوا تلقائيا بتعملوها، او انتوا بتفتكروا بعض او مش ناسيين بعض. بس انا شايف ان في تعب هنا وفي ألم. بس انا شايف ان الشخص ده شريكم على فكرة، وهيرجع. الشخص ده مش هيسيبكم، وغالبا طالما انا قلت هيرجع، غالبا يعني ممكن يكون في بعد ما بينكم في الفترة الحالية او في انفصال. حتى لو اتنين متجوزين وحصل طلاق، او حتى في برود في العلاقة او عدم تواصل، ممكن يكون الشخص ده عايز يقدم لكم كل حاجة انتوا بتتمنوها، بس لازم يكون هو جاهز ولازم يكون مستعد. انتوا جيتوا في وقت الشخص ده ما كانش مستعد وما كانش ظروفه تمام. يمكن هو مش بيحب يتكلم كتير، او مش بيحب يشيل حد همه. بس انتوا يمكن ما فهمتوش الشخص ده صح. بس تصرفاته او عدم اهتمامه بيكم، او عدم اعطائه للحب او المشاعر ليكم اللي انتوا بتتمنوها كسرت قلوبكم. انتوا كتير منكم، مش هقول انتوا نسيتوا الشخص ده، بس يمكن العلاقة دي بقت ورا ظهركم، او فقدتوا الامل فيها ان هي ترجع من جديد. بس في حاجة ممكن يكون في تدخل من ربنا هيحصل، وممكن يكون في فرصة جديدة هتتولد للعلاقة دي، او بداية جديدة. بس انتوا شبه بعض او لايقين على بعض. بس انتوا يمكن عارفين قيمة نفسكم كويس جدا، ويمكن ماشيين بمبدأ اللي عايزنا هيكون موجود في حياتنا وهيكسب حبنا، واللي مش عايزنا تصرفاته هتبين ده. والشخص ده ممكن يكون عنده مشاكل كتيرة في الفترة دي وضغوطات كتيرة في حياته. والشخص ده يمكن عارف قد ايه انتوا مميزين او مليون من يتمناكم، بس مش بيبين ده. والشخص ده ممكن يكون كتير غيور، والشخص ده على فكرة بيفكر فيكم. والشخص ده ممكن يكون بيحاول يدور على اللي شبهكم بس ملقاش، وهو عارف ان انتوا زي ما تكونوا عملة نادرة في الزمن ده. بس الشخص ده روحاني، وممكن يكون بيعمل تخاطر، بس انتوا كتير مش عارفين تعملوا ايه او محتارين ما بين امرين. بس الحلو في الامر ده كله ان انتوا عارفين قيمة نفسكم كويس جدا، وكتير منكم ممكن تكونوا معتمدين على نفسكم وعندكم مسؤولية، زي ما يكون فاهمين الحياة صح. انتوا زي ما يكون روحكم حلوة، حتى ممكن الناس بتحب ان هي تصاحبكم، او بتحب ان هي تقعد معاكم، او حتى تبقى موجودة حواليكم. بس انتوا طاقتكم بتنعكس على اللي حواليكم. يعني لما بتكونوا مبسوطين كل الناس بتحس بالطاقة دي، والعكس صحيح. بس انتوا وجودكم محبب وسط الناس. وان كنتوا ممكن تكونوا تعبانين في الفترة دي، او ممكن يكون الشخص ده خذلكم بدل المرة اكتر بكتير، انا شايف ان في خير جايلكم او في عوض كبير، او زي ما يكون في فرصة او بداية جديدة ليكم، حاجة ربنا هيعوضكم بيها. بس انا شايف هنا ان في شخص جاي وعايز يرتبط بيكم، وفي شخص هنا جاد. ده شخص ما بيهزرش، ده شخص بيعرف امتى ياخد القرار وينفذه. ده شخص زي ما يكون ظبط اموره او تعافى من الماضي او من المشاكل، وجاي بكل حبه وكل شغفه، وجاي معاه الخير ليكم.
جاي يمكن للارتباط أو مش هيضيع وقت أكتر من كده. الشخص ده يمكن أو لما هيوصل لكم مش هيضيع وقت وهيعترف بحبه وهيفهمكوا على كل حاجة وهيوضح الأمور إن هو ليه اتصرف كده معاكم وكان بيحس بإيه في البعد وهل هو كان بيفكر فيكم ولا لأ. كل ده هيقوله لكم ويبقى في قعدات طويلة جدا ما بينكم وكلام كتير جدا ما بينكم انتوا الاتنين. وانا شايف ان الشخص ده كتير وفي وكتير مشتاق ليكم، والشخص ده منجذب ليكم بطريقة غير عادية، والشخص ده مشتاق ليكم بطريقة غير عادية، مشتاق لسماع صوتكم ومشتاق للكلام معاكم ومشتاق للحب اللي انتوا كنتوا كتير بتديهوله. بس انا شايف ان في كتير منكم زي ما تكونوا فقدتوا الامل في العلاقة دي وزي ما يكون مشيتوا منها او خليتوها ورا ظهركم. بس زي ما يكون الشخص ده هيرجع من تاني وهيرجع ندمان كمان. بس انتوا هيبقى في ايديكم القرار ان انتوا ترجعوا او لا. اكتبوا لي في التعليقات هل لو الشخص ده رجع لكم هل هتوافقوا ولا لا. ولو عجبتكم القراءة ما تنسوش ان انتوا تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة. ولو عندكم اي استفسار اكتبوا لي في التعليقات وانا هرد عليكم.